الصديج يفزع له قبل ما تطلع الحكاية من حلقة، ومحسب صدقانه يوقفوا له بالصغيره وبالكبيره، ومحسب صدقانه يفزعوا له. وهاي الحالة موجودة بمجتمعنا، الصادق الصدقان وتحسب الحساب انه تجيك الناس تفزع لك، ولكن بساعة الموقف ما حد يجي. في يوم من الايام ابو هوسه احترق بيته، فابو هوسه ترجى الوادم تفزع له من ربعه جريبين. اتنوع ابو هوسه يمنه ويسره، ما حد فزع، واحد يو اثنين يو ثلاثة الفزعوا. ابو هوسه صارت غصة بداخله وكسره بقلبه. المهم احترق بيته، فقال ابو هوسه بيت دارم على هذا الموضوع، قال: احاجوتني النار، احاجوتني النار، احات جويت، احاجوتني النار، احات جويت، احا بعد ما صيح وجه انطفى البيت.